Sciences de la vie et de la terre, classe B8. Caractéristiques de la réponse immunitaire spécifique. La réponse immunitaire spécifique assure une défense efficace contre chaque intrus microbe qui envahit le corps. Une réponse immunitaire spécifique assure une défense يعني دفاع efficace فعال contre chaque intrus ضد كل دخيل بيدخل على الجسم مثل الميكروب qui envahit le corps يعني اللي بيجتاح الجسم يعني بيدخل على الجسم. Ainsi qu'un état de résistance وحالة مقاومة résistance مقاومة contre une attaque ultérieure par ce même intrus بحالة مقاومة ضد أي هجوم مستقبلي لهالدخيل هذا. Comment les cellules immunitaires spécifiques reconnaissent-elles les intrus؟ كيف الخلايا المناعية المتخصصة بتتعرف على هالدخيل intrus دخيل؟ Comment réagissent-elles à cette reconnaissance؟ كيف بتتفاعل مع بعد ما تتعرف عليه؟ Comment empêche-t-elle la réinfection؟ وكيف بتمنع عودة الإصابة؟ ليش ما بنصاب مرة تانية بالمرض؟ Le déroulement de la réponse immunitaire spécifique. كيف بيصير réponse immunitaire spécifique? Un enfant est plus disposé qu'un adulte à certaines maladies infectieuses. الأنفان الولد يعني est plus disposé à un adulte هو أكثر عرضة من الكبار البالغين adulte à certaines maladies infectieuses للعديد من الأمراض المعدية مثل تلك لا ريبيول مثل الحصبة الألمانية أو اللي بنسميها نحن الحميرة لا فاريسيل الجدري لا روجيول الحصبة وليزوريون النكاف أو أبو كعب. En effet, quand un enfant est infecté par le virus de la rubéole يعني لما الولد بينصاب بفيروس الرubéole شو اللي بيصير؟ il n'est pas préparé ما بيكون مستعد من قبل يعني ما الجسم ما كان شايف هالميكروب قبل أول مرة بيشوفه. Il se défend d'abord par l'intermédiaire de la réponse immunitaire non spécifique. ببلش بالبداية d'abord ببلش بداية بردة فعل réponse immunitaire non spécifique غير تخصصي. يعني الريبونس immunitaire non spécifique هو بيكون أول ردة فعل ضد هالمرض. En même temps بنفس الوقت il développe une réponse spécifique cellulaire et humorale. بعد الريبونس immunitaire non spécifique بتبلش عملية الريبونس immunitaire spécifique cellulaire و humorale. شو هدفهم؟ qui identifie les antigènes du virus ببلش يتعرف على الانتيجين تبع الفيروس اللي هي بتكون مواد موجودة بقلب الفيروس بتعرف عليها الجسم بتصير مثل هوية لهالفيروس يعني الجسم بس يشوف هالمواد هذه هالانتيجين بيعرف انه هذا الفيروس موجود. بعد ما يتعرف عليه لاتاك يهاجمه plus efficacement بشكل أكثر فعالية. الريبونس immunitaire spécifique بيكون أقوى من الريبونس immunitaire non spécifique. l'élimine بيتخلص منه. et prévient la réinfection. prévient يمنع la réinfection عودة الإصابة يعني بيمنع الجسم يرجع ينصاب بهالمرض مرة تانية. On n'attrape la rubéole qu'une seule fois dans sa vie. ما بينصاب بالريبيول إلا مرة واحدة بالجسم بالعمر بحياته كلها ما بينصاب بالريبيول إلا مرة واحدة. ليه؟ لأنه الجسم حيبني مناعة ضد الريبيول حيكون تعرف على الأنتيجين فأي مرة وقت بيرجع الأنتيجين الفيروس ريبيول بيتعرف الجسم على الأنتيجين تبعه وحيهاجمه ويتخلص منه قبل ما يعمل عدوى داخل الجسم. La spécificité immunologique. spécificité يعني مثل تخصصية يعني متخصص بعمل ما. Les cellules de l'immunité spécifique sont des lymphocytes B et T.
خدنا بالدروس اللي قبل انه الاميونيتي سبيسيفيك السيلول افكتور هن الليمفوسيت بي اي تي، بالنون سبيسيفيك هن الماكروفاج والجرانيولوسيت. Chaque cellule B, كل cellule B produit un seul type d'anticorps. كل خلية كل cellule B تنتج نوع واحد من الانتيكور. شو بيعمل الانتيكور؟ capable de se lier، بيقدر يستطيع يعني capable de se lier يعلق spécifiquement بشكل خاص à un seul antigène على antigène واحد فقط. كل anticorps بيعلق على antigène واحد فقط. L'organisme contient الجسم يحوي des dizaines de millions de cellules B على عشرات الملايين من السلول B. هدول السلول ces cellules produisant autant de types d'anticorps différents. هدول السلول B بينتجوا أنواع مختلفة من الأنتيكور بأشكال مختلفة حسب أنواع الأنتيجين اللي بيعرفوها. كل سلول بتعرف نوع معين من الأنتيجين فهي متخصصة على هذا الأنتيجين. Ce qui lui permet de faire face à de grandes diversités des antigènes. هالشي بيخليهم يكونوا قادرين يشتغلوا بوجه faire face à la grande diversité بتنوع كبير من الأنتيجين. يعني جسمنا عنده مقاومة لأعداد كبيرة من الأنتيجين الغريبة عن الجسم. Les cellules T أيضا ont des récepteurs. ما عندهم أنتيكور ولكن عندهم ريسبتور سبيسيفيك. ريسبتور هن بيكونوا على الممبران دي سيلول على جدار الخلية من برا. على هدول الريسبتور بيعلق الأنتيجين وبيتعاملوا معه. spécifique de surface aussi divers que les anticorps. أيضا متنوعة بشكل كبير مثل أعداد الأنتيكور. يعني كمان في سلول تي بالملايين كل وحدة منهم متخصصة لأنتيجين معين. Amplification. Quand un microbe par exemple envahit l'organisme، لما الميكروب بيدخل envahit يجتاح الجسم، les cellules B et T qui reconnaissent les antigènes اللي بيتعرفوا على الانتيجين تبع الميكروب du ميكروب sont sélectionnés. هدول الليمفوسيت B والليمفوسيت T تعرفوا على الميكروب من خلال الانتيجين تبعه، تم تحديدهم. elles se multiplient بيقوموا بيتكاثروا يعني بيزيد عددهم. بلش الخلية تنقسم، يعني وحدة بتعطي تنتين بيصيروا 4، الأربعة بيصيروا 8 وهيك لحتى يصير عندنا الآلاف. سي ديفيرونسي يعني بيتخصصوا، بتصير كل وحدة كل مجموعة من الخلايا حتقوم بدور معين. هلا حنشوف كيف خلال الفيجور. Les cellules B deviennent capables de sécréter une grande quantité d'anticorps solubles. السلول B قسم منهم حيتحول إلى سلول قادرين de sécréter ينتجوا des grandes quantités d'anticorps، كمية كبيرة من الانتيكور solubles. Les cellules T deviennent des cellules tueuses، وفي من السلول T حيتحول إلى خلايا قاتلة، سلول tueuses خلايا قاتلة. هنشوف الفيجور. الفيجور اللي قدامنا أول شيء من فوق عندنا السلول ليمفوسيت B وعليها الأنتيكور. المربع الأحمر هو الأنتيجين، هدول الأنتيجين. الأنتيجين بيجي بيعلق على وحدة من السلول B اللي بيكون فيها الأنتيكور correspondant avec l'antigène، بيعلق عليه. حتعلق على هيدي السلول اللي بالنص، ما حتعلق على السلول اللي على اليمين لأنه الأنتيكور تبعها سيت دو فيكساسيون مختلف عن الأنتيجين. لاحظوا شكل مثلث تريونغل، أما الأنتيجين شكله كاري. دائما بنفس الشيء اللي على الشمال هو ديمي سيركل، نصف دائرة. طيب بعد ما يتعرف عليه ابري لا ريكونيسانس، إذا هذه مرحلة التعارف ريكونيسانس، بتقوم السلول اللي تعرفت على الأنتيجين بتعمل مولتيبليكاسيون، تعمل تكاثر، بتتكاثر. يعني الوحدة أعطتنا 1 2 3 4 5 6، أعطتنا 6 خلايا. طبعا هو أعداد أكبر من هيك بس ما راح نرسم كلهم.
بعد ما تتكاثر حيصير في ديفيرنسياسيون، تمايز. شو بيصير بهالعملية؟ لاحظوا في 4 سيلول، 4 سيلول تحولوا إلى سيلول سيكريتريس دانتيكور، إلى خلايا تنتج الأنتيكور، بنسميهم بلازموسيت. هدول السيلول سكريت l'anticorps، بيكبوا الانتيكور dans le plasma، بيكبوه dans le plasma حتى يروح الانتيكور ويعلق على الانتيجين ويقوم بدوره. اما الجزء الثاني من السيلول فما بينتج الانتيكور، بيتحول الى سيلول ميموار يعني ذاكره. هدول الخلايا سيلول بيتموا ريست دون لورجانيزم، بيبقوا بالجسم وبينتظروا العدو ليجي مرة تانية، يعني بقى يجي بعد شهر، أشهر، بعد سنة، سنوات، الله أعلم. فلما بيدخل العدو مرة تانية بيكونوا هدول السيلول مستعدين متأهبين للتصدي له. لكن بالديفيرنسياسيون حينتج عندنا نوعين من السيلول، سيلول سيكريتريس دانتيكور هن البلازموسيت، حينتجوا الانتيكور ليقوم بدوره. الباقي السيلول حيتحولوا لسيلول ميموار ذاكرة، هدول ما بيهاجموا هلا، بيهاجموا بوقت تاني لما بيشوفوا الانتيجين مرة تانية. La mémoire immunitaire، الذاكرة المناعية. Lors d'un premier contact avec un microbe par exemple portant un antigène donné، يعني أثناء التعرف premier contact، أول احتكاك، يعني أول مرة بيشوف الجسم هل أنتيجين، أول مرة بيتعرف عليه، يعني أول مرة بيدخل على الجسم، مثل الكورونا الجسم البشري كان أول مرة بيتعرف عليه. Avec un microbe par exemple portant un antigène، عنده أنتيجين محدد دوني، شو بيعمل الجسم؟ الأورجانيزم، الجسم ديفلوب une réponse immunitaire primaire، بيعمل ردة فعل أولية، يعني لأنه أول مرة بيتعرف عليه فحيعمل ردة فعل أولية. caractérisé par une sécrétion modérée d'anticorps، من خصائصها أنه بيتم إنتاج sécrétion modérée d'anticorps، كميات قليلة من الأنتيكور. En parallèle il acquiert la capacité de reconnaître ultérieurement cet antigène. بنفس الوقت بيكون عم يكتسب معرفة على هالانتيجين، بيكون الجسم عم يتعرف عليه أول مرة، ويعني حيطور ذاكرة ضد هالانتيجين حتى إذا إجا مرة تانية تكون أكثر فعالية. Cette mise en garde est appelée mémoire immunitaire. إذا هالعملية هذه، هالتعارف هذا بيكون عنا الميموار immunitaire، الذاكرة المناعية. Elle est assurée par certaines cellules B et T. مين بيكون الذاكرة المناعية؟ هي السلول B et T qui une fois activées par l'antigène، بس يتعرفوا على الانتيجين، peuvent survivre des années، بيقدروا يعيشوا لسنوات، يتموا بالجسم لسنوات حتى بس يجي الانتيجين يكونوا مستعدين ضده. Un nouveau contact avec le même microbe، يعني لما بيجي الميكروب مرة تانية، إذا تعرفنا عليه أول مرة هذا ريبونس إميونيتير بريمير. هلا لما إجا مرة تانية un nouveau contact avec le même microbe، مع نفس الميكروب، entraîne alors une réponse secondaire، حيكون يظهر عنا réponse secondaire، يعني تالي أو ثانوي. La production d'un anticorps، إنتاج الأنتيكور بهالحالة هذه يكون plus rapide، حيكون أسرع. ليه؟ لأنه الجسم متعود عليه وبيتعرف عليه من قبل، في سلول مستعدين، فلما بيدخل الأنتيجين الجسم فورا بيبدأ بعملية إنتاج الأنتيكور الضروريين للدفاع، فبتكون لهيك plus rapide plus intense، بيعطي كمية أكبر بكتير من الأول مرة. أول مرة بيتعرف عليه بيعطي كمية أنتيكور قليلة، أما هذه المرة الثانية بيعطي كمية أكبر بكتير من الأنتيكور. plus durable يعني بيضلوا لفترة طويلة. Ce qui aboutit à la destruction du microbe dès son entrant dans l'organisme. لهيك لما بيجي الأنتيجين مرة تانية الجسم يقدر يدمره من أول دخوله إلى الجسم، يعني أول ما يدخل الأنتيجين الجسم حيقدر يدمره. لهيك ما بيبين علينا أعراض الإصابة،
فينا نحكي هلا عن الكورونا، انه اللي بيصاب اول مره حيبين 14 يوم حتظهر عليه العوارض وحيمرض ليصح بالكامل. هدول خلال 14 يوم هدول بيكونوا ريبونس بريمير، الجسم حيكون مناعة ميموار اميونيتير. طيب المرة الثانية إذا أصيب فيه يمكن يدخل على جسمه ولكن ما بيبين عليه مرض، يعني يمكن يدخل على جسمه الفيروس بس ما بيظهر عليه أعراض الكورونا. ليش؟ لأنه الجسم بعد أول إصابة كون ميموار اميونيتير، لما بيدخل الفيروس على الجسم حيعمل هدول الخلايا الموجودين حيهاجموا فورا الفيروس ويقتلوه قبل ما تظهر علينا أعراض المرض مرة تانية. وهيك بيكون خلص الدرس.